لقيت جارتي داخله تخبط عليا وبتصوت وبتقول الحقوني يا ناس، الحقوني يا هو ابني مسكوه في الشارع خطفوه. ليه يا بنتي بس في ايه؟ قالت لي ما اعرفش، ابني من الصبح في المدرسه وما جاش لحد دلوقتي في الدرس يعني. قلت لها طب ازاي ما جاش لحد دلوقتي؟ قالت لي مش عارفه. قلت لها طب انت عرفتي منين يا حبيبه قلبي ان هو اتخطف؟ قالت لي جالي تليفون وقالوا لي احنا خطفنا ابنك ومش هيرجع غير بشروطنا. هي ايه شروطكم؟ اول حاجه طلبوا مني اني انا اعمل لهم حله مكرونه بالصلصه وكمان اعمل لهم بانيه، وانت عارفه يا اختي ان انا في الاكل مش قد كده، اعمل ايه؟ قلت لها بس كده اوعي ما تشيليش هم، ابنك هيبات في حضنك النهارده. اول حاجه زي ما انتم شايفين حطيت حله على النار فيها شويه زيت عشان تبقى المكرونه كده مفلفله وحلوه ما يتعقدوش ويمسكوا الواد يضربوه ولا حاجه. المهم بدات نزلت فيهم بفصين توم على الزيت، بفصين توم. بعد ما اتحمر معايا رحت نازله بالطماطم المفرومه في الخلاط زي ما انتم شايفين كده، قلبي قلبي قلبي. بعد كده رحت نازله عليها بمكعب من المرق ونص معلقه فلفل اسود، نص معلقه كمون، ومعلقه صغيره من السكر. وبعد ما اتسبكت معايا نزلت عليها زي ما انتم شايفين بالمكرونه اللي انا سلقاها بالشكل ده وقلبتها بقى وبقت جاهزه معايا ومفلفله وجميله جدا جدا. هاجي هنا على البانيه هنعمله بكل سهوله ولا تعقيد بقى ولا اي حاجه، كل اللي احنا عايزينه شويه ميه كده او عصير من عصير البصل، وهنبدا ان احنا نصفيه كويس قوي بالشكل ده. تمام. هتيجي بعد كده بعد ما هنحط شويه كده من حوالي ربع كوبايه او نص كوبايه من عصير البصل، التفل ده مش هنرميه، اللي هو البصل ده مش هنرميه، هنحطه في كيس وهنستخدمه المره تاني في محشي او اي حاجه. البصل الكيلو ب 22 جنيه، وفري يا اختي ودبري. هتيجي هنا نعمل ايه بقى؟ هنحط كمان نص معلقه فلفل اسود، نص معلقه بهارات مشكله، وهتظبطي الملح بتاعك. وعلى كل الكميه ده نص كيلو بانيه هنحط بضايه زي ما انتم شايفين يعني بقى، ولا طبق فيه لبن وطبق فيه بيض وطبقين 3 فيهم دقيق وبقسماط وحوار. هتشوفوا في الاخر شكله هيبقى عامل ازاي. انا قلت لازم ابيت الواد النهارده في حضنها، يعني انيم الواد النهارده في حضنها، هياكلوا الاكل ده وهيتسطلوا. تعالوا بصوا بقى كده، خلاص كده وضبت وقلبت وسبتها كويس قوي في التتبيله شويه. هنا يا جماعه بقسماط ناعم عادي من عند العطار بالشكل ده. هبدا اغلف كل البانيه بتاعي بالشكل ده، وزي ما قلت لكم البانيه ما استهلكناش فيه حاجات كتير ولا لبن ولا بيض كتير. البيض غالي، هي بيضايه واحده والله عملت لي ما شاء الله كميه النص كيلو بانيه، عملته جميل جدا جدا وكان حلو قوي. وهتشوفوه في الاخر الكفر بتاعه عامل ازاي، جميل جدا وطعمه كان روعه. وكمان هنقليه دلوقتي برده بطريقه سهله، مش هنحط له برده زيت غزير، الزيت غالي. هنبدا ان احنا نحطه برده في زيت بس مش زيت كتير يعني. تمام. هبدا هنا زي ما انتم شايفين هنا انا بوريكم بغلفه بكل سهوله اهو بالشكل ده. قولوا لي بقى المهم، سيبوكم من كل الكلام اللي انا قلته ده عن ابن جارتي، قولوا لي ايه رايكم في الوصفه، جربوها ان شاء الله هتعجبكم جدا جدا، جميله جدا ما كلفتش معانا حاجه يا جماعه. شوفوا انتوا بتشتروا الحاجات دي عشان تجيبوا بس كنتاكي ولا تجيبوا الفرايد تشيكن والحاجات دي لاولادكم، لا البانيه يعني بيسد خانه زي ما بيقولوا. وكمان ما تكلفش معايا بيض ولا لبن ولا حاجات كتير، لا بكل سهوله. وكمان زي ما انتم شايفين بزيت قليل والله، مش عامله كتير قوي زيت اهو. هبدا بقى احمره بالشكل ده. اعملوا بقى شير للصفحه يا جماعه كده، وحطوا لايك، حطوا لايك للفيديو. واللي مش عامل متابعه يا جماعه يحطوا متابعه. عايزين بقى نكمل 5000 اخ واخت على الصفحه، ربنا يدومكم نعمه في حياتي. تعالوا بقى نخلص بقى البانيه بتاع العصابه اللي سارقه مين. فكروا معايا انتوا مركزين ولا لا؟ احنا قلنا ايه في اول الحلقه؟ ابن جارتي، مشيها ابن جارتي زي ما قلنا. ماشي هنبدا هنا يا جماعه زي ما انتم شايفين حمرنا البانيه. بصوا شكله والله العظيم جميل جدا، مع العلم زي ما قلت لكم معمول باقل التكاليف، وكمان الزيت كمان قليل ما كانش كتير. بصوا كمان هنا المكرونه مفلفله خالص ازاي. على فكره انا سالقه المكرونه دي بدون زيت ولا ملح ولا اي حاجه، ميه بتغلي كويس قوي، انزلي فيها بالمكرونه وقلبيها هتبقى معاكي زي الفل. هبدا هنا بقى انا كمان عامله كده واخده كبشه صلصه على جنب، همزوده لها الزيت وعاملاها كده زي الشطه الزيت كده. وابداي بقى ايه، كانت كده مشطشطه الصلصه دي، وقلت عشان خاطر ايه الناس يتفتح كده نفسهم ويقدروا يرجعوا الواد لامه يعني، حرام برضو زي ما انتم شايفين. بصوا بقى البانيه جميل جدا جدا. بصوا كمان الغلاف اللي من بره حلو قوي، البانيه زي الزبده والله العظيم بجد كان يستاهل بقكم. جربوه بالطريقه دي وجربوا المكرونه بالطريقه البسيطه دي، وكمان اعملي طبق الصلصه الجبار ده بالشطه، شويه سلطه خضراء بقى ويا سلام، انسي هيرجعوا الواد لامه في نفس اليوم. ما تنسوش بقى تعملوا متابعه في الصفحه. اشوفكم في امان الله.